ونكمل. وكم تغنوا المعلقين بإنجاز وتكتيك وفن وإبداعات نجوم منتخبنا في أرضية الملعب. فقالها أحدهم قالوها إشعارهم سيفين والخنجر لا جاك وضرب. سلام يا مسقط وتحية لمسندم والبريمي وابتسمي يا الباطنة والداخلية وانبض يا الشرقية والوسطى في ظفار. ورد عليه الثالث وقال عملوها وفي المرمى سجلوها العماني يحقق أول الأماني وجاك ولد البلد وصوته عزة وعزوة وشهامة بالعاز هو يصهل ويبرق من ظفار لمسندم. وقال اسود ولاد الاسود اسود ولاد العم اسود انتو الاسود اسود رجال عمان اسود رجال قابوس اسود من الكويت اسود فرحتو كل بيت اسود يا رجال قابوس والمسلمين كبر. الى العازي مسك ختام هذه الامسية المحتفية بابطال خليجي 23. والمسلمين كبر. الله اكبر. اسود يا ولاد الاسود وسود بحر طم وسود حجر صم وسود سيل عم وسود معروفين وسود رجال قابوس وسود أهل الناموس وسود أبطال الخليج وبسود فرحة وطن والملك لله يدوم. الله أكبر. سمت به رب العلا رب على العرش استوى يهدي عباده للهدى وبيده تصريف الأمور والملك لله أيوة بيده تحريك المزون عالم بكل شيء يكون ما تأخذه غفلة وسكون قيوم في كل الدهور والملك لله أيوة بقيوم ولا مثله شبيه واخلف مثالي وابتديه حن فوزنا لعتز به وعمان كلها في سرور والملك لله وعمان في عز وفخر الحمد لله والشكر هل فخور والملك لله أيوة الشعب والدولة جميع نرفع تهانينا ونذيع وللمنتخب جينا أساريع بشعور ما بعده شعور والملك لله بشعور يفخر بالمقام حب الوطن هو الوسام عصدورنا لين القيام ونعيش في طيبة وحبور والملك لله أيوة ونعيش في راحة ونعم في عهد قابوس الأشم عهد الثوابت والقيم والمنتخب ما به قصور والملك لله أيوة والمنتخب وعده وفاء ولساننا رد الدعاء والرب هو المرتقى وكلا يؤدي خير دور والملك لله أيوة كلا تفاعل كالوهيق وهبت نسايم من أريق عشتوا يا أبطال الخليج راسخ فعلكم في السطور والملك لله أيوة براس أخفى عليكم بالتمام والقول ختمت بسلام عاش الوطن عاش النشام واليوم زاد النور نور والملك لله والمسلمين.